كجمعية وطنية وكمعطلين وقفنا كنقولوا لا، حنا ما بقيناش قابلين هذا اللعب، حنا ما بقيناش قابلين هذه السياسة. بغينا السياسة اللي تخدم المصالح ديال الجماهير الشعبية، السياسة اللي يقدر فيها ياكل الفقير، السياسة اللي يقدر اللي ما عندوش السكن يسكن، السياسة اللي ما يجيناش فيها الماء والضو غالي، السياسة اللي نهار السوق نلقاو نديرو بها الكفة ديالنا. هذه هي السياسة اللي خصها تكون. كسيدي هاد الايام راه داروا واحد الحكومة عندها اللحية، قال لك اسيدي واحد الحكومة فيها الناس المؤمنين، قال لك اسيدي راه هاد الحكومة غادي تجي وطلبت لينا الشتاء وغتطلب لينا الخير، وكنقولوا لا، والخير كاين في بلادنا وبغيناه دابا. خيرنا في الارض ماشي في السماء، الخير ديالنا كاين هنا فوق الارض ما كاينش في السماء. كنطلبوا خيرنا اللي هنا، خيرنا في الفوسفات، كنطلبوا حقنا في المناجم وحقنا في البحر، حقنا في هاد الاراضي الفلاحية اللي كتوزع، حقنا هنا. ما كاينش شي واحد يجي يضحك عنا ويكذب عنا ويقولنا ندعوا معاكم. دعا مع راسك، اللي بغى يدعي يدعي مع راسو ويعطيني انا حقي، يعطيني انا حقي ويعطيك انت حقك ويعطي الشعب المغربي حقه ويهز يدو للسما ويقول الله يعطيه. ما قلناش له لا، نزلات له شي حاجة من السما ياخذها الله يعاونو. سوقيش انا في السياسة، ما كاينش انا ما معنيش، كلنا معنيين، كل واحد فينا وكل واحد فيكم معني، كل واحد فيكم غدا غادي يحاسبوه ولادو كما قلت ويقولوا ليه نهار كانت الناس كتخرج تحتج ونهار الناس كانوا كياكلوا العصا اشنو كنتي كدير؟ واش با كنتي خايف؟ واش امي كنتي خايفة؟ واش كل واحد فيكم قادر يقول لولادو انا رانا خواف، رانا كنت خايف، رانا ورثتكم الذل وورثتكم الفقر؟ اقل حاجة حنا راه ما غنخليو لولادنا ديور، ما غنخليو ليهم ملك، ما غنخليو لهم les comptes في البنك. حاجة وحده اللي غنخليو ليهم، غنخليو لهم الفقر ونخليو لهم الكرامة، نخليو لهم طريق ديال النضال، طريق اللي استشهدوا فيها المناضلين. حنا بالنسبة لينا هذه طريق اختارناها لان هي الطريق الوحيدة اللي بقات قدامنا. حنا غدا باش نخبروكم، غدا كاينه واحد المهزلة غادي دار هنا في كليه ديال الاداب، كليه الاداب هنا في بني ملال، غادي يدوزوا المباريات. كيقولوا لنا اللي بغى يخدم يجي يدوز المباراة. شنو هي هاد المباراة؟ غادي يديروا لك واحد الامتحان باش تدخل تخدم، ولا الناس الاولين واللي نجحوا راه غادي يمشيو يخدموا مزيان. تخيلوا شحال من واحد غادي يدوز، اللي تسجلات عندهم اكثر من 1500 غير غدا بوحده غيدوزوا اكثر من 1500. شحال ديال المناصب؟ 8 ديال المناصب. وتخيلوا 1500 غادي دير امتحان على 8، هادي راه نديرو بها السيوفه وما غاديش نتفاراو فيها. هاد 1500 كل واحد نعطيوه جنبه ويتقاتلوا عليها وما غنتفاراوهاش. هذا راه الضحك، كيضحكوا علينا هاد الناس. لذلك حنا غدا واقفين كنقولوا ما دخلش شي ما غاديش يدوز. الا كان شي امتحانات راه حنا دوزناهم، الامتحانات راه حنا دوزناهم وخدينا الشواهد. اش كتقولوا لنا دوك الشواهد رميوهم؟ كتقول لنا اننا ما قريناش كما قالها الحسن الثاني. راه قال الحسن الثاني راكم نتوما عندكم شواهد فارغة، راه واجهنا وتسدينا ليه في 98، ودابا الا بغى يقول هذا النظام غنتسداو ليه. حنا قرينا والامتحانات اللي كاينه دوزناها، سالينا، دابا بغينا نخدمو وما مستعدينش ندوزو شي مباراة، بغينا حقنا في اننا نخدمو وعندنا الاستحقاق. لذلك حنا كنرفضوا هاد المباريات بشكل مطلق. عندنا العائلات إما الشغلة والممات، إما الشغلة والممات، إما الشغلة والممات.